خليني اثبتها كده، اثبتها كده، واثبت اثبت اثبت اثبت، اثبت وتثبت يا ابن المتثبت، يصبح ثابت. وتثبت يا ابن المتثبت، يصبح ثابت. يا مساء الروقان والسكون عليك ايا كان مكانك في هذه الدنيا. صباح خيرات ونعيم، مساء روقان وسكون. الحلقه دي من فيديو سريعه جدا انا بسجلها من بوكيت تايلاند، وعايز اقول لك في شويه تفاصيل في الاخر كده ان شاء الله. طرنا وصورنا من فوق، يعني انا بشكر دايما الله سبحانه وتعالى على نعمه التسخير. ومن متعي الشخصيه ان انا بحب اتفرج على الدول من فوق، بحب اتفرج من اعلى كده. فانا هسيبكم بروقان، في حاجات هكون بصورها من اعلى وهعمل لكم الصوت الهليكوبتر بحيث تحس ان انت اللي طاير. عيشها، يعني حتى لو عرفت تمسك الموبايل او الكمبيوتر يعني اسمع كلامي واعملها. حتى لو كانت غريبه ممكن تحط فوطه مثلا بحيث تبقى يدوب مش شايف اي حاجه خالص غير الموبايل، او بطانيه او مرتبه اتغطى بيها، مرتبه ايه كوفرتا، اي حاجه، اي غطا يعني، بحيث تبقى مش شايف غير الموبايل، بحيث تبقى عايش ومستشعر ان انت اللي طاير. انت مثلا تحس انك جوه هليكوبتر وعمال تتفرج بالصوت الطبيعي بتاعها، وعيش اللحظه، استمتع بالسعي مش بالنتيجه. بعض الناس يقول لك ايه، ايوه هيروح فين يعني، هنوصل امتى، الفايل قد ايه. ده عايز يخلص، اللي عايز يخلص دايما بيبقى متوتر، ما بيعرفش يعيش اللحظه ولا يستمتع. هتلاقي كمان يعني في 3 دقايق في الاخر خالص هختم بيهم اخر الفايل، 3 دقايق استرخاء، يعني كنت واقف في وسط الميه والموج والطرطشه والبحر، فانا مصور لك 3 دقايق استرخاء كاملين. عيش اللحظه من 3 مشاهد مختلفين، استمتع، حس الميه كده وريلاكس. يعني انا حتى هيبقى الفيديوهات دي اللي فاهم طاقه بقى، مشحونين طاقه، هتحس ان هما بيغسلوك باذن الله من الطاقات السلبيه اللي موجوده عندك. وبما اننا بنتكلم عن الطاقات السلبيه بقى، فانا عملت الحلقه النهارده عن انواع البكاء. والبكاء من اهم نعم ربنا علينا، واهم وسيله بسيطه ويسيره لتنفيس الطاقات السلبيه جوانا. اول نوع الناس مش واخدين بالهم منه هو النوع السلبي السيء جدا، اللي معظم الناس عايشين فيه للاسف. بيكون نوع مؤلم، بيهد صاحبه وبيدبل صاحبه، بيخليه دبلان، يعني بيدبل انجاز تعبير، او بيدبل بيخليه دبلان، بيبقى صاحبه دبلان، وفي نفس الوقت بيأثر عليه وعلى جسده بصورة سيئة. ده بيحصل امتى النوع السلبي ده؟ لما تقعد تكتم تكتم تكتم، يبقى عايز تبكي وماسك نفسك، عايز تبكي وماسك نفسك. بتعدي سنوات وانت عندك القدرة فعلا على التخزين، وربنا مدينا يعني نعمة او مساحة انجاز التعبير جوانا بنخزن فيها لغاية لما المساحة دي تخلص. مصيبة المساحة لما تخلص معناها انك انت عبيت طاقات سلبية، فبنسميها كده بقت نفس الشخص ده ميتة. ده بيكون بكاء مؤلم وصعب جدا، وبيتعب صاحبه، زي ما قلنا بيتعب صاحبه وبيهلكه. الجزئية الخطيرة جدا ايه بقى؟ ان انت عمال تعبي تعبي تعبي، فكل الطاقات الزيادة موجودة جوه وبتفضل مستمرة معاك فترات طويلة، تطلع بقى في شكل قولون، مشاكل القلب، السكر، ضغط الدم والكلام ده. وانت بتبكي بالزيادة، فانت بيبقى تعبان فرافض البكاء وعمال تكتمه ومش قادر، فتبكي غصب عنك. المشكلة انك لو بكيت من الحالة دي او من النوع ده 50 سنة، 50 يوم، 50 ساعة زي قلتهم، لانك عمال تبكي من الزيادة. فالبكاء بيكون متعب، وتلاقيك خلاص قرفت من البكاء وزهقت من البكاء، واحيانا بيوصل الشخص بعدها لحالة من التبلد. والتبلد ده خطر جدا، لانه لا يستشعر المتعة، لا يستشعر التلذذ بالاشياء، ولا يستشعر حتى الالم. بيكون زي خلاص كأن مشاعره تيبست حفاظا عليك، يعني كأن جسمك عمل ميكانيزم دفاع او وسيلة دفاع حفاظا عليك من اللي انت عمال تعمله في نفسك ده يا راجل. ده نوع من البكاء. هوريك دلوقتي مشهد كده هصوره لك عشان يوريك الصورة عاملة ازاي، وبعدين ننتقل للنوع التاني من البكاء. الشمس خلاص غربت، فهنعمل بقى المشهد دلوقتي. بص بقى، ده نموذج بسيط بيبين لك انت من جوه عامل زي الوعاء ازاي. ده كأن دي الازازة اللي جواك. كل موقف بيعدي عليك في حياتك بيعمل كده، بيفضي، تكتم. لو ما بكيتش هيقعد يعبي. موقف يوم، التاني، شهر، 2، 3، 4، عمال يعبي يعبي يعبي، سنة، 2، 3، 4، لغاية على حسب
حجم الوعاء اللي جواك بيتملي تماما، وتقعد تكتم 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 لغايه لما يتملي. ايه اللي بيحصل بعد كده بقى؟ هو اتملى خلاص، خليني بس املى الازازه تاني. اللي بيحصل ايه؟ ان انت بتيجي عليك وقت بقى خلاص تلاقي نفسك ما عدتش قادر، فبقى البكاء اللي بيحصل لك من الزياده. شايف الزياده؟ بص كده، كل ده بكاء من الزياده. ده البكاء المؤلم اللي بيوجع، ومهما بكيت ساعات مطوله زي قلته، لان بكاء من الزياده انت ما عدتش قادر تكتم، فالبكاء بيخرج غصب عنك. البكاء ده بيكون بيوجع قوي، بيألم صاحبه، بيخلي صاحبه دبلان وبيذله للأسف، وبيحس ساعتها الشخص انه مذلول. وده البكاء السلبي. البكاء الإيجابي بيفضي من دي. أنا ببكي بنية التفريغ، بفضي من دي بفضي من دي بفضي من دي لغاية لما أفضي خالص أكون مرتاح. فمن النهاردة ما تبكيش البكاء السلبي، وابكي البكاء رقم 2 واسمع بقية الفايل. ده كان النوع الأول من البكاء، وعشان تخلص منه مهم تعمل النوع التاني اللي هو ايه؟ البكاء بنية التنفيس. انا اللي عايز ابكي، انا ما عدتش همسك نفسي ولا هظلمها. نفسي عاملة زي البيبي. تخيل كده طفل صغير عايز يبكي وانت كتمه، عايز يبكي كتمته. ايه اللي هيحصل له؟ شوف انت عامل في نفسك ايه بقالك سنين لما كتمت ابو اللي خلفوها. اهي نفسك بتلطم اهي، وممكن يكون البكاء عايز ينزل لاني بكلم نفسك وبتقول والله قول له انا عايز ابكي. فالنوع التاني بقى البكاء بإرادة بنية التنفيس. هقعد مع نفسي، اقفل الباب عشان ما حدش يشوفني، عشان الفضايح لما تطلع، واتخيل كل المواقف اللي كانت عايزة بكاء وابكي وافرغ. ابكي بنية التنفيذ. ده بيفضي الإزازة بقى، العبوة إنجاز التعبير، أو الوعاء اللي جواك نفسك. يعني الطاقات اللي جوه دي تقعد تخرج تخرج تخرج. قد يكون بكاء مؤلم عايز تبكي بصوت، ابكي بصوت كده بحرقة بنية التنفيس. البكاء ده بيكون رائع جدا ومفيد جدا. بعدها بيبقى النفس فاضية، النفس هيكون مريح ومنعش. ويمكن في الجلسات كمان ساعات بعمل لهم، يعني بعض الناس اللي عايزين تنظيف للطاقة السلبية المتخزنة بقالها سنين، بعمل لهم جلسة كده وانا بنفس الطاقات دي، بيكونوا عمالين يبكوا، فبعد ما بيخلص خالص بيحس حالة من الراحة وكأن يا حمل رهيب خلص. فانت مهم جدا اول ما تلاقي لحظة بكاء ابكي وسيب نفسك. مكسوف من الناس في لحظتها، اذا عرفت تدارى وتقف في مكان كأن بالظبط عايز تدخل الحمام، كأن نفسك عايز تدخل الحمام، بس الطاقة بقى تخرج، مش بيبي ولا حاجات تانية، هي الطاقة اللي خارجة. فانت رايح يا نفسي كأنك مكان كده بتاع حمام النفس، ابكي فرغ، ابكي بصوت، ابكي بحرقة، ابكي بشهق كده مع الاهتزاز. يعني مهم تكون المعدة بتهتز، عشان اهتزاز المعدة بيفرغ كل الطاقات اللي هي الماينس او السالبة الزيادة. وكمان الاهتزاز اللي هو بيتعامل مع الطاقات الموجبة الزيادة، الضحك برضو لازم يكون بقوة. يعني احنا نعمل اهتزازين عشان نفرغ الطاقة. الضحك الاهتزاز ده كله بيفرغ اي طاقة بلس اللي هي الزائد الزيادة، والبكاء اللي هو برضو بيفرغ الطاقات الماينس اللي هي السالبة عشان تخرج من الجسد ولا تخزن جوه. فانا مركز بنية التنفيذ، وابكي وافتكر الموقف وابكي بنية التنفيذ. فرغ يا نفسي، خرجي كل المتخزن جوه ده، وابكي بحرقة، وابكي عارف كأنك اول مرة تحس المشاعر. ايه ده في ألم، ده انا حاسه، ده انا بعرف احس. الله سبحان الله، ده في بكاء، والبكاء وهو خارج بيوجع. ايه ده؟ حس المشاعر وسيبها، اوعى تكتمها، سيبها وحسها، سيبها تخرج، سيبها تخرج. شايفين لما قلنا في كورس الأمان التام بتاع الخوف ان انت احد اسباب زيادة الخوف والفوبيا عند الناس ان هو خايف يحس مشاعر الخوف، مرعوب منها. حلو كده، فاحنا عملنا تدريبات قوية الناس في الكلام ده. هنا بقى بقولك بقى نفس المشاعر بس على الحزن وعلى الألم، ان انا هعيشها وابكي وافرغ الحزن. هفرغ بنية هبكي بنية التفريغ. بعد ما تخلص الدنيا بقت فاضية، هتاخد نفس مريح منعش. وده النوع التاني، وده مهم. والبكاء اصلا ربنا خلقه، او يعني ربنا جعله لينا عشان يخلصنا من هذه المشاعر. البكاء رقم 3 هو بكاء التأثر. ان انا اشوف مشهد في تلفزيون او فيلم دراما مثلا، او حد بيعاني، فاتقمص حالته، فاحس ان انا عايز ابكي.
هنا برضو مهم تبكي. ليه؟ لانك انت للاسف، لانك مش دارس طاقه، اول ما بتركز مع حد وتعيش الحاله بتاعته، الطاقه اللي عنده بتجيلك حتى لو بيمثل. عقلك بيصور الصوره دي فيستحضر نفس الطاقه، وبالتالي تقوم الطاقه جايه لك. يقوم جسمك عاوز ينفس، تقوم مخرج عذرا، يعني دبناها دبه محترمه كده. عايز اقول لكم في هنا كميه فواكه في تايلاند، يعني اللي يجي تايلاند كل فاكهه على قد ما تقدر. واذا بتحب الايس كريم، ايس كريم كونات وادعي لي. المهم، وبرضو عندهم حاجه كده اسمها مانجو ستيكي رايس، لو عايز حاجات كده حلويات مع رز مع مانجا جميله كده اسمها مانجو ستيكي رايس، ادعي لي، كلها وادعي لي. المهم، فابكي وفرغ وعادي خالص. بس بعد كده لما تيجي تشوف موقف وتشوف انسان عنده شيء سلبي، بدل ما طاقتك تسحب من طاقته وتتأثر، مهم تركز على اللي عندك، ودي حتة مهمة في الطاقة، تستشعر متعتها، تشكر الله عليها، تستحضرها جواك، وبعدين تقوم داعيله هو كمان يبقى زيك. فانت كده عمال تفيده طاقيا بدل ما تستحضر طاقته وتبقى عايز تبكي. بالعكس، هتحس بحالة من اللي بيسموها الكومباشن او التعاطف معاه، فعايز تفيده ولو بدعاء بس بطاقة ايجابية، مش بطاقة يا حرام. والطاقة السلبية دي انا هتتأثر بيها وانت مش واخد بالك. ده النوع رقم 3. النوع رقم 4، وده برضو من اروع انواع البكاء، هو بكاء معرفة الحق. هو كده اسمه حتى في الدين، ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. لما تلاقي حد بيقول معلومة وتحس انها مؤثرة فيك قوي، وتحس كأن في قشعريرة كده جميلة في جسمك، بتلاقي راح نازل دموع كده. هو ما اسمهاش بكاء، هو دموع. يعني كأن جسمك بيفرغ الطاقات السلبية اللي كانت موجودة، لأن طاقات الحق بتدخل بقوة تنسف طاقات قديمة، فتقوم نازلة في شكل دموع. بس دموع فيها نشوة، دموع وفيها حالة من المتعة. بعض الآيات لو أنت مركز فيها كده ومستشعرها، آيات جميل، مش آيات بقى الرعب والفزع زي ما بعض الناس يقولك ابكي ابكي يقعد. للأسف بيستخدموا القرآن غلط، وده ليس له أساس من الدين ولا الصحة. إن يلا وتلاقي فلان سوف بتلاوة خاشعة سوف تبكيك، ده كلام للأسف لا يمت للدين بصلة، يمكن أتكلم عنه بعدين في يوم من الأيام. أنا بتكلم هنا أن آيات بتتكلم عن عظمة الخالق، آيات بتتكلم عن روائع، عن وعد ليه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. يوم ما الآية تقع جواك وتستشعر إن إيه ده، لا يمكن اللي ضال يضرني، وتحس الحق وتعرفه، ممكن تحصل حالة من القشعريرة. يوم ما تفهم، لما تفهم الآية، مش هشرحها الآن عشان ما تعملش صدمات، مش وقت دلوقتي، مش فاضي الآن، مركز في حاجات تانية، فأنا هقولها والذكي هيلقطها. لما تسمع الآية اللي بتقول وفيكم رسوله وتستشعرها وتعرف الحق، هتلاقي جسمك أشعر وفي دموع نزلت كده. وأواخر سورة النور بتتكلم عن الرسول الموجود حاليا معانا، وانسى الخدعة اللي بتقول أن الرسول مفيش. الرسل اللي موجودة طول الوقت وفي كل وقت، سيظل هناك رسل حتى يوم القيامة. مفيش حاجة اسمها الرسل انتهت، ودي بدعة للأسف. كل خبر، كل فكرة، كل موقف بيجي لك هو رسول من الله، يا تنتبه له يا تروح في داهية. قد تكون آية، قد يكون شخص منك. تتبع هذه الآية وهتعرف إزاي بقى الإنسان يكون عند حضور الرسول وعند استشعار هذه الحالة ما يوطيش صوت، ما يرفعش صوته، ويكون مركز. مخمخ بشرحها بعدين، انا بديك بس اشارات كده عشان اللي بيحبوا التدبر والتبين يبحثوا وراها. يبقى النوع ده من البكاء اللي هو حالة معرفة الحق، ده نوع ممتع جدا ومفيد. سيبه، ما تمسكش نفسك وما تخبيهوش، لانك برضه لما تخبيه بتسيب الطاقة السلبية جوه. اتركه، ولو حسيت انه عايز تعمله ببكاء بس بشكل اهتزاز، برضه اعمله، وسيب نفسك تخرج الطاقات السلبية الموجودة دي. بس انت هتكون بتبكي وانت حاسس حالة من النشوة، المتعة، ما فيهاش اي ألم. اخر نوع من الانواع اللي حابب اتكلم عنها النهارده هو البكاء بتاع الفرح. لما تلاقي مثلا حد بتحبه جدا حصل له مفاجاه جميله، ام شافت بنتها ولا ابنها في فرح، اب شايف ابنه ولا بنته في فرح، ولا حد بتحبه شايفه حصل له حاجه رائعه، من حاله الطاقه الزياده دي والفرحه بتلاقي فيه دموع نازله وحاله بكاء. ابكي برضو، مالكش دعوه بالناس، ابكي وفرغ هذه الطاقات، لان البكاء من اروع نعم ربنا
لتفريغ الطاقات الزيادة. خلي بالك الطاقة الزائدة اللي هي الإيجابية لو زيادة هتبقى مضرة عليك وتأثر عليك سلبا، والطاقة السالبة كذلك لو زيادة هتأثر عليك هتضرك وتأثر عليك سلبا. وبالتالي عشان بس قلت لازم ألحق أسجل حلقة الفيديو، وأنا كنت واخد الفترة دي استجمام وروقان، بس قلت أسجل حلقة مفيدة كده فبجري بسرعة عشان عندنا ميعاد طيارة بعد شوية. فاعرف ان ده تفريغ. اي نوع من البكاء سيبه، اتركه يخرج واستمتع وكون رايق. قبل ما اسيبكم بقى مع اللقطات اللي هحاول اخليها، بلاش احاول، انا دايما بقول كلمة احاول دي كلمة سلبية وبنكش الناس وبعكشهم لما يقولوها. انا قررت ونويت اترك لقطات بالصوت الطبيعي بتاعها عشان تبقى عايش الحالة. استمتع، اوعى تكون زي الناس اللي بيقعدوا يجروا، لان دي ظاهرة هتكلم عنها بعدين، لانها بتأثر سلبا على الشخص وتقلل عنده الصبر وتخليه مرتبط بالنتيجة مش بالسعي، فتقلل استمتاعه. اللي يقعد يجري ويدبلر السرعة يخليها 2 أو 3 سريعة يعني عشان يبقى اسمع بسرعة واخلص بسرعة، ده بيبرمج عقله على سرعة الجري وراء النتائج، وللأسف ده بيبقى ستريس اكتر او عنده توتر اعلى، وممكن يبقى عنده حاجات كتير سلبية للأسف عايزكم تنتبهوا ليها. فخليك ماشي مع الطبيعي عشان تكون رايق ومستمتع بالحالة. لو غطيت وعشت، بس ما حدش يقولك بص لو حد قفشك بتعمل كده بالله عليك اوعى تقول له احمد عمارة، عشان انا باخد ساعات شتايم من الاهالي، احمد عمارة علق ابو احمد. يا جماعة انا بقول لك نصيحة، مش اي حد ممكن يبقى واخد باله منها، فما تعملش حركة مجنونة وتقول له هو اللي قايل لي. طب هات كلمة حلوة وقول لهم هو اللي قايل لي، هات كلمة من المعلومات المفيدة وسيبك من الساعات اللي بعض الحاجات كده وقول لهم هو اللي قايل لي. فاسمع، عيش اللحظة في اللقطات دي ان شاء الله. لقطة الطيارة حس كأنك في هليكوبتر، وانا هديك صوت هليكوبتر عشان يعيشك في المود اكتر، وتفرج على الفيو من فوق. وهختم باللقطة بإذن الله بتاعة الايه، قول معايا الاسترخاء برضو. عيش الحالة وتفرج كأنك انت في المكان، واستشعر المشاعر بروقان وغوص جواها. انا عارف ان انا الفترة اللي فاتت مقصرة كانت هتقع يا بنت اللذينة، يعني انا عايز اخلص عشان عندي مطار. تقعي الله العظيم، كاميرات اخر زمن تلمي وقفي كده بس اسمع الكلام. وقفت. بقول اتأخرت عليكم الفترة اللي فاتت، كنت مقصر شوية معاكم، بس انا عندي حاجات مهمة هتدعولي عليها بإذن الرحمن. النص الاخير من 2019 هتدعولي عليه من قلبكم، في شوية حاجات رائعة. في بروجكت كبير كان هيطلع في شهر 3، اتأخرت فيه شوية، احتمال يطلع في شهر 6 بإذن الله، بس اول ما نجهز خالص هبدأ اعلن عنه. لا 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 ازعل منك كده وبعدين معاكي بقى، ده انا حاطط ترايبود عشان يعني هو، بس انا حاطه على الكنبه فالكنبه بتميل المهم، فالفتره الجايه هيبقى فيه اصدارات اكتر ان شاء الله باذن الله. ده الحاجه اللي عايز اقولها. والحاجه الاخيره، استمتع، طبق، سيب البكاء يخرج، واستمتع بهذه النعمه اللي ربنا انعمها علينا، واعرف ان اللي بيبكي بجد هو الراجل. سيبك من الموروث، اللي ما بيبكيش ده مش راجل، ده صخرة. البني آدم الحقيقي، البشري الحقيقي هو اللي ممكن يبكي. وهو حد يخدعك ويقول لك خليك إيجابي ما تبكيش والكلام ده، ولا إنك لو صبرت واصبر اوعى تبكي. لأن بعض الجلسات بيجولي الله يسامحهم بيبقى عندهم ساعات حالات وفاة ومشاكل في حياتهم، وتلاقي عايز يبكي اوعى تبكي، ولا الكذبة الله يسامحهم اللي يمكن مصيبة المصايب اللي بعض الناس بيقولوها دي مصيبة نفسية، يقول لك ده انت لو بكيت هيتعذب في قبره. قال يعني ألا تزر وزرة وزر أخرى. فبيمنعوا الناس من البكاء من هذه النعمة، فيفضلوا يكتموا ويحصل لهم مشاكل ومصايب، يعني لا ضرر ولا ضرار، وما ينفعش حد يودي نفسه للتهلكة. دي اللي لغوها عشان أكاذيب نسبت زورا للرسول صلى الله عليه وسلم. فبالتالي لا اوعى تبكي وما اعرفش مين، والناس بقى تقعد تكتم وتبكي وما تبكيش، قال يعني عشان ما يتعذبش يقعد. انا جالي حد كان متدمر قاعد يبكي ويصرخ من كتر الكتمه. ابوه متوفي من يجي اكتر من 7 سنين، كانت بنت من دولة ما، ابوها متوفي من 7 سنين، ومن 7 سنين كتمه البكاء ومرعوبه تبكي عشان قعدوا يهددوها لو كل دمعه نزلت منك هتولع في قبر بابا وهيتعذب بيها. فكانت متدمرة حياتها 7 سنين، كتم أثر في حياتها سلبا بأشياء كتير. فلما بكت في اليوم ده حست انها لأول مرة في حياتها تخرج من الحالة الكئيبة اللي كانت عايشاها. فابكي، مالكش دعوة بحد، ما حدش يكذب عليك بأكاذيب،
والموروث ده انا يعني هفضل اكسر فيه بالفاس زي سيدنا ابراهيم لغايه ما باذن الله اللي هيسمع الكلام هيعيش سعيد، واللي هيفضل متمسك بيه او بالاشياء السلبيه منه عشان يكون دقيق هو اللي هيفضل يعاني وهو حر. احنا بنعمل اللي علينا، وما على الرسول الا البلاغ. وألا هل بلغت اللهم فاشهد، وانت كمان بلغ اللي تعرفه، انشر الفيديو لأي حد عايزه يكون مرتاح لو شايفه مهموم أو كاتم. يا رب يجعل هذا الفايل سبب لأنك تكون مرتاح، تنفس عن اللي جواك، تفضي الإزاز اللي جوا دي عشان تسيب تسيب مساحة من الطاقة المنعشة تستمتع بيها. يلا أسيبك للفايل اللي جاي وأنا عامله بطريقة عيشه هينضف لك كل الطاقة بإذن الله، ودي أحد أسرار الطاقة الحيوية والشفاء الذاتي. ولو عايز تستمتع بيه أكتر شوفه كذا مرة بإذن الله، لما تشوفه كذا يوم هينضف لك الطاقة أكتر وأكتر. أشوفك على خير.